درس خصوصي في جرائم العنف الالكتروني. هتقولوا لي ايه ده؟ يعني ايه جرائم العنف الالكتروني؟ احنا نعرف العنف كده اللي هو ايه، زق، ضرب، رقع، رزع، انما ده بنعمله ازاي على الانترنت؟ عايزه اقول لكم النهارده درس فيه قانون مكافحه جرائم الانترنت اللي بيسموه القانون رقم 175 لسنه 2018. اول مره اقول لكم اسم قانون، صح؟ عارفين ليه؟ عشان عايزاكم تدخلوا على الانترنت وتنزلوه وتقروه. القانون ده اتكلم على اكتر من 22 جريمة ممكن تتعمل من غير ما نحس واحنا قاعدين على الكمبيوتر او على التليفون، بعضها بنوايا حسنة وبعضها بنوايا غير حسنة على الاطلاق. طيب النوايا الحسنة هتاخد بيها المحكمة لو اتورطنا فيها؟ لا، المحكمة ملهاش دعوة لا بحسنة ولا بحسنية، المحكمة ليها دعوة بقدر الأذى اللي أذينا الناس بيه حتى لو مش واخدين بالنا منه. ايه جرائم العنف الالكتروني دي؟ زي ما قلت لكم هي كتير، لكن هركز على كم واحد منهم. واحد، التحرش الالكتروني. يعني ايه؟ يعني ان حد يبعت لحد نكتة بايخة او ايموجي ملوش لازمة في شغل، او يحط صورته كده ايه بطريقة فيها تلميحات. كل دي حاجات مش مقبولة ما بين الناس اللي ما فيش بينهم علاقة تسمح بالكلام ده، وبالذات في اماكن العمل لا يسمح بالايموجيز اللي فيها بوسة وحضن وحاجات بالشكل وورد وعصافير وطيور الحب وكلمات المجاملة. لازم نفرق ما بين علاقتنا باصحابنا القريبين واصحابنا اللي مش قريبين قوي. كل الحاجات دي تعتبر لو وصلت لحد العلاقة بيننا ما تسمحش، هي تصرفات تشكل إيذاء وممكن يعتبرها أو تعتبرها تحرش إلكتروني. التحرش الإلكتروني كمان لو حد طلب بإلحاح خروج، يعني ممكن حد يعجب بزميلته في الشغل، تمام، حقك. طلبت إننا نتعرف، قالت لك لا، يعني لا، خلصنا. ما بنقولهاش كذا مرة. الإلحاح في الطلب هو شكل من أشكال التحرش الذي يعاقب عليه القانون. أقول لكم على جريمة تانية، اختراق الحسابات الشخصية أو اعتراض الحسابات الشخصية. اختراق، أنا دخلت متعمدة علشان آخد بيانات. اعتراض البيانات وأنا قاعدة كده بأمان الله جات لي رسالة حد بعتها لحد فوصلتني بالغلط فيها معلومات مهمة، لو استخدمتها دي اسمها جريمة. قال لا، طب ده هي واصله لي زي الفاكهة الطايبة واقعة على حجري. لا، القانون ما يعرفش الكلام ده. الرسالة اللي وصلتك أو وصلتك بالخطأ سواء على واتساب أو أي تطبيق أو على الإيميل مش من حقك تستخدمها، ولو استخدمتها في أي شكل من أشكال الضغط أو الابتزاز أنت قدام جريمتين: جريمة الاعتراض على بيانات أو معلومات أو رسائل مش بتاعتنا، والجريمة التانية هي استخدامها، والقاضي بقى يقرر العقوبة الأشد. مهم نقرأ القانون علشان نتعلم منه، لا احنا نعمل حاجة بحسن نية فنتورط ونأذي حد، ولا كمان نتعرض لأي شكل من أشكال الجرائم الإلكترونية. طب لو حصل واتعرضنا لجريمة إلكترونية نعمل إيه؟ واحد، إننا لازم نبلغ فوراً مباحث الإنترنت لو كانت الجريمة على كل تطبيقات الإنترنت، ومباحث الاتصالات لو كانت الجريمة تمت على رسائل التليفون، وهنا لازم نفرق ما بين الاتنين. الحاجة التانية، محتاجين نعمل البلاغ خلال 3 شهور، يعني محدش يجي يقول ايه انا حد من 6 اشهر شتمني. عندنا 3 شهور من حقنا نعمل فيهم البلاغ، بعد كده لا. مهم ناخد التليفون بتاعنا او الكمبيوتر بتاعنا واحنا بنعمل البلاغ، مش بنسلمه، بيتفحص واحنا واقفين وبيدوهولنا تاني، بس علشان يوصلوا للفنيات اللي توصلهم للشخص اللي ارتكب العنف الإلكتروني.